السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. اليوم عنا تفتيح باكجات فيفا موبايل ولعب مباريات، يعني حنجلد. كل ما نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، ولا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. خلونا نبدأ. أول شي يا جماعة خلينا نجمع المهام، وحنلعب حفتح صناديق آخر المقطع. طبعا يبقى نلعب 3 مباريات تقريبا، وحنفتح صناديق آخر المقطع. أجمعهن وأرجع لكم. أول إشي يمكن حنسويه، نفتح package لرونالدو. وين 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 تاع رونالدو؟ 80. أيوه إن شاء الله هيك من فتحة خير يطلع لنا الدون. تفتح هيك، تيجي بتفتح بسرعة، تطلع بتفتح. إذا walkout والله عادي، بس عادي إذا ما طلع لي شي الدون. walkout أهم شي يكون. لا مش walkout والله. هيك معنا بطاقة فتحنا الستة، بس بطاقة ال walkout مضمونة. بسم الله، إن شاء الله برتغال، إن شاء الله البرتغال. إذا البرتغال والله فيش غيره تقريبا package برتغالي. القيمة 10,200,000. بسم الله، بإذن الله رونالدو، بإذن الله أكيد walkout. برتغال بالله عليكم. إيه 81 صح، 80. يا حارس، تعال تعال. بسم الله يا شباب على المباراة الأولى. ما حيلحق، حطيت له بيول. مش يسبق مبابي يا حبيبي، خلاص سبق بيول. جول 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 جول. لعن ام العرضيات. احتفل براحتك، احتفل شاطر. يلا خد ام العرضيات. يلا العب العب افرجيك العرضيات على المظبوط. بس انا بس العب عرضيات. دوري. اعطي باص. جول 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 جول. ديمبلي، ديمبلي الكفو، الهيبة ديمبلي. لا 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 يا اخي، مين قال لك انت؟ مين قال لك زيح؟ جول. عرضيات يا شباب، عرضيات يا شباب، الواحد بمل من هاللعب. شوف عرض عرض، خليك زي هذاك الخصم، بس عرضيات لعبهم فوق ما جالطين بيس بالكولب بالعرضيات. وين ما شاء الله، والله بتمنى كان يجي جول. خلت خلت، روح روح يا الخلت، روح يا الخلت، روح يا الخلت. بلنتي، هات بلنتي، هات بلنتي، هات بلنتي، هات بلنتي، هات بلنتي. وحش الخلت. وهاي الجول 90 برا برا، بس 90 يا جورجي. يلا شوف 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 شوف، بوم على كف 90. حتى لو راح لها ما بتجيبهاش. يلا حلو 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 حلو. والله يمكن احطها بالمقطع لا خلت. يا مجنون يا مجنون يا مجنون. جرسون، يا سلام يا سلام يا سلام يا جرسون على الهدف. شوف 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 شوف، من خلت لجرسون، واللي صار مستر يا ستار. لعن ام هيك لعبة، والله لعب بيض، والله لعب بيض. شوف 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 بس هيك هيك. شو الدفاع البطيء، شو الدفاع البطيء. دفاع اسطوري والله، بس بطيء. مولر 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 مولر. أزبيليكويتا لياقته خرا. الله الله، آخر دقيقة، آخر دقيقة، النهائي للأبطال يا حبيبي، دخلنا النهائي. يا سلام، النهائي للأبطال. حلو، النهائي للأبطال يا الشباب. وبسم الله على الباكجات، بسم الله. وال package، الباكجات ان شاء الله يطلع لنا على كل واحد walkout. بسم الله. نقطة المجموعة زائد 70 طلع لنا. يلا على اللمعة، على اللمعة، لمعات. يلا افتح. فيش لاعب. الفتحة الثالثة. بسم الله على اللمعة. شكله هو، شكله هو، لا. باي. يا أخي أي لاعب طالب أنا. الحمد لله. يلا اي اجواء دوري الابطال. الله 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 الله. يلا يلا لاعب انجليزي CM ليفربول. شام شام ليدر اسمه. حلو لاعب. اللمعة الأولى، اللمعة الثانية، لا لا فتحت على اللمعة الثانية لازم. يلا ضايل معنا باكجات كثير. بسم الله. اللمعة الأولى، امتى بتيجي اللمعة الثانية؟ بسم الله. الله بيجي بيجي يعني عادي. يلا يا عمي على اللمعة بس. ها على اللمعة. Let's go. ضايل باكجات كتير. الم بسم الله ما شاء الله دور الأبطال. لا آخر 3 باكجات. اللمعات. اوه هاي لاعب لاعب، لا كمان package، آخر باكجين. هاي لاعب هنا لاعب. غمض غمض بلكي يطلع لاعب، او نغمضش، بغمض بعدها بشوف. خليها على اللمعة التانية. بسم الله. لا لا لا، أسوأ اشي. نشوف هون قديش صار معنا. و2100، يعني مش ضايلنا اشي يا شباب. يا جماعة راح افتح اول وحدة انا اذا طلع لي عشان نجيب رياض محرز. بس خلينا نفوت هون على المسابقة. ايش هي؟ المباريات. خلينا نفوت كمان يا شباب ديفيجن رايفل، نلعب كمان مباراة هيك عادي. شيكا تعبت. وخلت خلت اخر دقائق، خليت ركنية، ركنية اخيرا. الرود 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 الرود، خليت جول. يا كفو يا خليت. نرجع بداية الشوط الثاني. خلص يا شباب، نرجع لكم بالهدف الثاني. وين روح يا مولر؟ والجول. شوف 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 الجول، شوف شوف بالله عليك، شوف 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 شوف. روح كل المدافعين، كل المدافعين. والله يا خصم سوق. شوف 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 هذا غالي، هذا بنين بعيش غير آلاف. بسم الله، نبحث عن لاعب. طبعا يا جماعة حنجيب عدنان يانوزاي مكان ديمبلي. أول إشي أفضل منه بكثير بكثير للديمبلي. انشرى بسرعة بسرعة الباركين، فخلينا نيجي نحطه وإن شاء الله إنه تجربة معكم، بس مش بهاي الحلقة. لعدنان يانوزاي تجربة إله إن شاء الله، لأن يمكن يكون لاعب أسطوري إحنا مش عارفين. ف إيش في لاعبين بالسوق؟ إيش نزلوا؟ شوفيت السوق ملان. فيا جماعة هو خلص المقطع، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. السلام عليكم.